بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بإذن الله عز وجل سلنون ساكنان التنوين تلي ظهرنا إدغام ملوت مرتون رسنال الحمد لله ولك التايت مرتاجنا النالفالان بيتاجنا الحمد لله ولا تشي قبطوال شكرا በጣም ነው የምናመሰግናችሁ ያኔ ትምርቱ የተሰራጨ እንደሆነ ነው የሚያመለክተው የሁሉ ሰው ጋር መድረሱ ማለት ትልቅ ኒዕማ ነው ኢንሻአላህ ይሄኛውንም ቀጣይ ትምርቶችንም እንድንበረታበት ያደረገ ስለሆነ ቀጣዩንም በደንብ ተከታተሉ ኢንሻአላህ ብዙ ተከታይ መፍጠር ሳይሆን በትምርቱ ተጠቃሚ ከሚሆኑት አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያድርገን ኢንሻአላህ طيب ሶስተኛው ስለ ኑን ሳኪናና ተንዊን ኢንሻአላህ الإقلام ميبالون أي القلب مقلبت ميبالون نون ساكنة تنوينن وديتنا من نقلبت أميلون تمرتم بديلين نمارالن بيتو لا ديسكوناتشو سبسكرايب ما درقون دات ترسو لايك هادرقون ليوشتم شير ما درقون دات ترسو طيب إقلام ميبالو عندما القلب ميبالو لغة بقوانقوا درجة تحويل الشيء عندنا نقر ملوتنا عن وجهه كنبربت ونيتا أو نيتا ودليلا ونيتا مكير مالنا واصطلاحا بتجويد بالتبيتو تشغلالز دمو قلب النون نون مكيرو مقلبتون الساكنة سكونين الجان أو التنوين وإن دمو تنوين ميما ودميم ملوتاتشن هذا مخفاتا إخفاء تدرجت تدبقت بغنة ميم ودمو إخفاء تدرجت مع الغنة مالتون غنة أي كغناغا إخفاء ما درجون باوان ودميم لو تميمان إخفاء درعان قلنا برا مقراتون عالم عند الباء باذن دنوثم دمان فدل بيتشانو إقلاب مدرقو مالنو يقول الشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى والثالث ثوستنيا لذنون الساكنان تنوين لين الإقلاب إقلابنا عند الباء باذن دنو ميما ودميم مقلبتونو بغنة أي مع الغنة مالتنو كقلنا كما قلنا في انشاء دمسكا مع الإخفاء إخفاء كما درجوجا كما دبكوجا ميمان أمثلة مثال على حكم الإقلاب بإقلاب حكم وش لا يدمو مثال وشوم في كلمتين في التنوين الله ينبت ودميم كيرا إخفاء درجانات قلنا ستعلم من بعد جزاء بما لينبذن من بين سميع بصير أنبئهم بورك شيء بصير يعني ميمان قلنا كما تركونه لأن حكم دمو يخفى ميبالون أردتني حكم يعنو عند فدر بيتانو يمجر شيء نون الساكنة تنوين حكم لي يخفى ميبالون الإخفاء لغة بقوم درجة الستر مدبك واصطلاحا عند تجويد بالتبيتوش دمو نطق من ناقرنو حرف فدل بصفة بونيتا بين الإظهار بإظهار مكاكلنا والإرغام بإرغام مكاكل أدركن عار عن التشديد عار نصونا كمن عن التشديد قاتم كما شدد النت مالنا أبقى كما أدركنا شدد كما نور لين شدد له من دنا إرغام مالنا مع بقاء الغنة قلنا كما نورك في حرف الأول مجمرة فدل لي مالنا حروفه 15 أسرع من استفدالات وكيدان جمعها شيخ سليمان الجمزوري شيخ سليمان الجمزوري سبسبواتا رحمه الله في أوائل هذه الكلمة البيت التالية في أوائل بمجمرة بونا كلماتي فكلمة وجمالا البيت يذين بيت التالية كذبة كما تسمعنا من إلى البيت صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد ذا تقى ضع ظالما أيضا يعني كيف يتدرجوا من انجل سناتهم نزيك أيوة فدراتوች يعني من نوالو يخفى فدراتوች ናቸው ማለት ነው يقول الشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى تحفة الأطفال
والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها صف ذا ثنا كم جاد شخص قسما دم طيبا زد في تقى ضع ذالما والرابع أردت النيالة نون ساكنة تنوين حكم لي الإخفاء إخفاء عند الفاضل يكرف دلات وشكارا أي عند باقي الحروف على تون بكرف دلات وشكا يعني إخفاء ما درقونه من الحروف كفدلاتوچو واجب قديتانو لمان للفاضلين بلاج النساء يعني قرآن لم يقرأسو إخفاء ما درقو قديتانو طيب في 5 بامست من بعد 10 رمزها في 5 بامست من بعد 20 كأسر ولا يعني 15 مالنو رمزها تدردرالች يعني ተቀምጣለች ተንጠርጥራለች في كلمة بندي كلمات مالنو بديس نيكرون هذا البيت يدي بيت كتموس قد ضمنتها برقتم سبسبياتالنو منن يا إخفاء فدلاتوچم صف ذا ثنا يعني صاد ذا ثن الذا ثنا ثن الثا كم ثن الكا جاد جيم شخص شين قد قاف سما سين دم دال طيبا طاء وتزيد ذا في فا تقى تا ضع تو مالتونه ايش ضاد ظالمة ضاء طيب هنا من إذا مثاليتنا من نايلن سببنا من نايلن وسبب الإخفاء يعني ብዙ كتابوች ላይ አታገኙትም በደንብ ያዙት سبب إخفاء የሆነበት ነው ሳክናና ተንዊን ጋር هو እሱ أن حروف الإخفاء የإخفاء ፊደላቶች ليس بعيدة ሩቅ አይደለችም ከምን عن النون كنون بعد الأحرف للظهر የኢዝሃር ፊደላቶች እንደሚሩቁ يعني የإخفاء ፊደላቶቹ ከኑን አይሩቁም التي هي يعني ذا ኢዝሃር ፊደላቶቹ أحرف الحلق የጉሮሮ ፊደል ይሆኑታ يعني ከነሱ በደንብ እንደነሱ ሩቅ አይደሉም ምን إخفاء ፊደላቶች ማለት ነው ولم تقرب አትቀርብም ደግሞ منها ወደሱ قرب الحروف الإدغام የኢድጋም ፊደላቶች እንደሚቀርቡ ወደ ኑን አትቀርብም لذا በመካከል ላይ ናት ማለት ነው لم تضغم إدغام አትደረግም بالحرف በፊደሉ الذي بعدها ከዛ በኋላ ባለው ፊደል يعني إدغام አትደረግም إخفاء ነው የምትደረገው ማለት ነው ለዛ ምን يعني መካከል ላይ ነው አለ يعني بين الإظهار والإدغام ብሎታል ማለት ነው ለዚህ መኻሪጁን በመካከል ላይ ነው የሚገኘው ማለት ነው طيب ከኛው ከተመለከተን ይረዝማል إن شاء الله ወደ ምሳሌዎቹ እንሄዳለን أمثلة على حكم الإخفاء إخفاء فدلاتوቹ ምሳሌ الحرف فدل የከሊመቲን በአንድ ቃላት ውስጥ የከሊመተይን በሁለት ቃላቶች ውስጥ مع التنوين ከተንዊን ጋር صاد الصاد صاد وانصرنا من صلصال عملا صالحا الدال تنذرهم من ذا الذي صراعا ذلك الثام تعالى دمو منثورا من ثمرة شهيدا ثم ولا يحزنك أن كان كتاب كريم ده قرآن وقف አይደለም يعني እንዳነባቡን ለቁርአኑም ደግሞ እናነባለን ተደባለቀባችሁ ቁርአን فأنجيناه ومن جاهد فصبر جميل منصورا إن شاء طيب ما وانا من يزيتኛው ነው እነዚህ መካከል ያለ شيء شهيد فأنقذكم من قرية كتب قيمة من سأته ولئن سألتهم قولا سديدا
أندادا نون يعني ኑኗ ደግሞ ሰማያዊ የሆነችዋ ከዛ የኸ ፊደላቶቹ ደግሞ ያኔ ምን የሆኑ ናቸው? ቀይ የሆኑ ናቸው። طيب من دعاء وكأسا دهاقا ينطقون من طيبات حلالا طيبا أنزل فإن زللتم نفسا زكية أنفسكم من فضله تبعا فهل كنتم وإن تحسنوا حلية تلبسونها منضود من ضل قولا ضالين الضاء ينظرون من ظلم ظلا ظليلا طيب ኢንሻአላህ ያኔ ይሄኛው ምሳሌ ነው። በደንብ ነው በእነዚህ ፊደላቶች ላይ ሲመጣ ይፋ አድርገን እናነባቸዋለን በዚህ አይነት ሁኔታ። ቀጣይ ትምህርቶችን በደንብ ኢንሻአላህ በቀጣይ ቪዲዮ ላይ እንማራለን። እስከዚህኛው ይበቃል። ስላረዘምኩ አፉ በሉን። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።